السلام عليكم اصدقائي، ومرحبا بكم في حلقة جديدة ديال réaction مشعكه. وكيف ما ديما وبدون مقدمات ندوزو للطرولات. يتفرج فيها. حصلات وقيتي كيتفرج كلشي مربع يديه ودايرين الاداب ومخليني ها هي خيتي جالسة. لا ما تحمقنيش. بقاي تلبسي غير القفاطن. صراحة رجعنا نلبسو داكشي، المريضة كنلبس زوين. حلف. هذه المقلوبة هاي باش تشوفوا راني معريه لكم. ماماري راه ما فاهم والو. ماماري غتقلب ولا ما غتقلبش؟ قلبه. قلب. قلبه. قلب. وراني صايبت لك ال prestige VIP. هذه راه ماشي ماكلتكم، ما ماكلتنا عاد هنا. بسم الله ما عرفت اختي هذا واش خاصة صينية نعم ما يجيش داكشي. يلا بسم الله. المقلوبة ولا ما تقلبتش؟ نقلبها انا وياك. قلبه يا غزي. يا بسم الله. هيا هزي هزي. هاري المهم تلصقات يا مسخ منيت. هزي. زيد. بنات انا اول مرة وحق الله يا ربي ما تحشمنيش. هزي. ايش انزل. ها هاي قلبه. واو هذه المقلوبة. المقلوبة اصدقائي، شنو هي المقلوبة؟ المقلوبة ماشي حتى المقلوبة، اللبسه والشطحه اللي كندير في العراسات. نو. هاد الاغنية شطحة standard قال لها عبد الفتاح جوادي. انا انصحكم بالزواج من مطلقه، بالتجربة ديالي كتكون استنزفت ولم تعد لدي احاسيس غادي تعذبك. وعلاش انت ما غير مستنزف؟ انت راه ماشي انت عندك الاحاسيس مشتتة، الطفولة المحرومه اللي ما عشتيهاش وليتي تعيش المراهقة المتاخرة. انا لله والدعمة. ناري جابها في راسو والفيديو كحلها. اصدقائي جمعوا ليه فلوس ديال المحامي. سخون. شوف زوين، عجبتني la couleur. حلف. قالك صافي ضرب الشوا. بنتي اعطت تعليمات لراجلها. تعليمات الادارة العامة. لا هذا ما لا هذا. قال لك بنتي هضر معاه في الميكرو. قال لك بنتي عطات تعليمات للراجل ديالها، الراجل ديالها عطى تعليمات للاطفال ديالو. اليوم دنيا وغدا اخره، وداني لسيدي رحال وشري لي الشوا وغداني وتهلا فيا قال لك جمع ووكلني فمك. ودوا معايا بالاحترام وبالتقدير، وقال لي من هنا لقدام ما يكون الا الخير انت وبنتك. صعيب عليها، صعيب على اميمة مسكينه، لها واحد مده وبادي والمشاكل والفراق، واليوم اليوم ما جريش عليا بنتي. بنتي مسكينه عندها الدراسة غتقري التلاميذ، وما شاء الله راجل اداني وركبني في السيارة وتهلا فيا ووكلني وشربني. اليوم دنيا وغدا اخره. انا اللي درت خطا مع بنتي. انا هذاك التصريح اللي صرحت فيه خاطئ، لان بنتي اميمة انا كنقول اليوم للمغاربة العالم، بنتي ليس مسخوطه، بنتي مرضية الله ومرضيه والديها ومرضيه المجتمع، وقاسات وتعذبات وتمحنات وولات استاذه تبارك الله اللغة الفرنسية، وتزوجات بالزوج الصالح كيقرر التربية الاسلامية. قال لك ما نقصش عليه المصاريف. شكرا. كوبي. هذيك كوبي اللي دار كاع ما شد في الحليب اصلا، مدرح. انا لله وانا. يعني هاد الشهر ان شاء الله غدوز لك 6 من يوتيوب، عافاك خليها، زيديها وخرجي. ودابا انت كتقولي شحال غدوز ليا، عمري في حياتي شديت 6 المليون ولا 5 المليون، شديتها اول ما تشهرت كانت كتجمع ليا. دابا ما كنفوتش مليون. قال لك 6 المليون، كنت كنشد 6 كون راني شريت الدار شحال هادي. والله ما تنشدها، ما كتثيقيش. راه شوفي انا ما تنكذبش، هذوك اللي كيقول لك اجي تشوفوا ارباحويين راه تيكذبوا، والله حتى كيكذبوا. les sites تيكذب. ندخل دابا انا نشوف شحال تدخلي، تيكذب يكذب. نقدر نقول لك البنكات ديال المغرب كيكذب، هذه واحدة وفلوسكم. اليوم جبت لكم السر كيفاش ديروا الديور في المغرب. هذيك الباطا كون كنت انا كون خويت فيها واحد جوج ولا ثلاثة ديال الحكاك ديال الطون ومايونيز، خاص داكشي يكون معلك. اودي راكم عارفين حنا قرزازين وداكشي. دابا اللي درنا les pâtes وشي بحال شلاضه وفيها مطيشه وفيها الخيار، كنديروا واحد الباطا ديال الطون واخا نكونوا دايرين 2 كيلو ديال les pâtes. ايوا الا درنا les pâtes للعشاء ب sauce tomate، كنديروا sauce tomate بوحدها، ما كنديروا معها لا طون لا كفته، فهمتوا؟ داكشي علاش درنا الدار وداكشي. بصحتك اختي، بصحتك، بصحتك اختي، عقوبه لاي حاجة، عقوبه شي منصب حنا نصوتوا عليك. دابا انا كنبغي واحد التربية نقول سميتها، انا سميتها مروه. خويا هاد مروه راه خويا ما بغاش تقال، والله ما نكذب عليكم، هاد مروه كنبغيها. هاي bain public في وسط المدينة. Bain public، bain public، bain complet. شنيك شنيك، الله يخليك. toast fromage. فكرني في واحد السكتش ديال الخياري، bain public. اش الدراري كتقولوا bain public؟ صافي قولي امام الملأ، امام الملأ، قدام البشر. كنقول لكم انا الدريه كنبغيها، هي خو ما بغاش تقال، كنقول لها ما تخرجيش، هي كتنوض كتخرج. نقول لها ما تدوريش مع البنات، هي كتدور تدور مع البنات، وانا كنبغيها خويا. شحال من سنة وبيناتكم علاقة؟ دابا راه جاي العام اخويا، عام وانا كنقول لها تقاد. واش بيناتكم علاقة ديال الزواج ولا؟ تقاد انت باش تقادي. علاقه. وكنبغيها، كنعرف امها، كنعرف عائلتي، كيعرفوني، عارفيني دارهم باغا الحلال. هي عندها 16 عام. 16 عام. يعني مازال صغيره. مازال قاصر، ولكن انا كنبغيها، يعني باغي نتزوج بها، نسى علي انها قاصرة ولا شي حاجة، يعني غنتزوج بها بموافقة ديال والديها. والديها. ما حاولتيش تمشي عند والديها؟ خويا دابا. قال لك طاقيو الحموش يا الدراري، طاقيو. كلشي على الاحساس، الصوت اللي كيشجعك تحرق. حيت ما بحالناش ما يشركوا في البابور، خرجنا بالليل المرسى لل nature، ضربوا لينا بالبين الطول، قلبت فينا الفلوكة وحياتنا نشد فوق، شي كيموت حدايا وانا غير كنشوف. نغرق، ندير هكا، ندير هكا ونربط فيا واحد الثقاله وغادي نهبط وغندير فيها هكا، ندير لعبه. قال لك رغبوه يرجع عندنا. وجيكو الى خيروك ما بين الطاليان والمغرب ترجع للمغرب؟ وين يا وانا دارس 8 دولات، 8 دولات، جاي ناكل في العصاب في الغاريه والتركيا ونرجع للمغرب، 10 دقايق يشحطوني انا مع القاده. اصحابي والله 15 9 يشحطوني معاهم. اصحابي واخا تعرف تعوم عشرات المرات في البحور وما ترجعش للمغرب. ما رجعش اخويا المغرب. اصحابي المغرب راه غلا خويا، كل شيء غلا. كلشي غلا. كيلو اللحم راه ولا 120 درهم اصحابي. انا تاكل فيها بليش. والله الا فابور هنا. والله الا فابور، والله فابور. المغرب اخويا خلات عليه. الله يعز الطاليان. اول ما خويا بغى يحرقوا كاملين جملة. هو الصراحة الا حرقوا راه نبقاو حنا غا بيناتنا، نبقاو حنا هنايا. انا لله ودحمد. الوالدين ضد المنتوج. لا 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 لا. لا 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 لا. لكم التعليق اصدقائي، ديما تنخلي لكم فيديو ديروا فيها اللي بغيتو. Next. قال لك الشابة شوشو عندها المبادئ. اختي شوفوا خديت لا اختي ما عندي مش ندير فيه والو، انا تسديت نبدا نتعذب قدام عباد الله، نبدا اختارني هذا ما تختارني، تبدا تبكي ليا شي واحد على شي واحد، تبدا تخنن وانا ما كنصبرش. لا الا كنت غنمشي ما غاديش نطمع في المشاركين، غنطمع في اليد الكبيرة، يعني المخرج مرشي. نبدا نمشي تما نلبس talon، نبدا نجري هنا لابسه كسوه صغيرة غادا كنجري ونتجارف في فيلا ويدير لي ماكياج، داكشي الماكياج ديالهم انا ما كنعرفش داكشي. لا لا اختي خلينا غير هنا، تسمعوا نصيب انا كنديرها في الخدمة. سمعتي؟ قسمه ونصيب تنديرها في الخدمة. ومن هنا اصدقائي كنكونوا ختمنا الحلقة ديالنا، للاسف الشديد ما سخيناش بكم. ما تنساوش like، partage، دخلوا عندي الكيك تابوناو. كنستريميو كل ليلة تقريبا يوميا في الليل. فلهذا بلا ما نزيد نطول عليكم، نشوفكم الحلقة الجاية ان شاء الله.